السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نكملوا الفيديو ديالنا. مشيت باش نوجد الغدا اللي هو ما غدا ما عشا ما كاسكروط. المهم ما تغدينا حتى لشي 4 مع التخمال والصابون وداك الشيء. المهم انا باقا ما كملت هنا لا صابون لا تخمال. المهم ايد في البصله، ايد في التخمال، وعين شوية كتشوف الخضوريه. المهم كلشي en même temps وما كان programmé حتى شي حاجة اصلا. هاد المجيه كاملة ماشي programmée. فقنا تا فطرنا داكشي عاد programmينا، نضنا جينا صافي. ما اصلا ما كان ما عمرني ما programmيت انا programmيت حتى حاجه. هادي في يد هادي في يد الاخرى. ها هو الببوش ديال بنتي اللي جمعات. ايوا صافي، قليت شوية الفريت ودرت لهم واحد الطاجين ديال المطيشه والبيض. ايوا المهم هي المشاركه. القدر والشوكة تلعب معي دور وتر الملعقة. هذا ولدي كيساعدني، اليد اليمنى ديالي هو هذا. شتي مسكين راه هو كيخمم معايا، يشطب معايا. ايوا الله يرضي عليه، هو اللي كيساعدني ديما. ايوا انتم كتشوفوا الروينه. المهم ننتقلوا للجانب الايجابي في الموضوع اللي هو هاد الغدا وسط الربيع. المهم خلينا ديك الدار مبومبارديه مفرقعه فيها البوطه وحنا جينا هنايا نتغداو الربيع بحال الا ما خاصنا حتى شي خير. المهم خاصنا نعيشوا اللحظة كيف ما كانت الظروف رغم هذيك الروينه اللي خليت. ومن بعد هاد اللحظة الجميلة هذا غادي نرجعوا للروينه ديالنا. ايوا المهم وغنوريكم الطاجين بعد المعركه.